غندي رحيمي وغنخلي الزابيري. جاوبوني نتوما في les commentaires. غندي رحيمي وغنخلي الزابيري. ما علينا، رحيمي ما جيتيش اليوم، كنت معول عليك صديقي، ما جيتيش نهائيا. ريح مع راسك وت concentra وشوف راسك شنو تدير. انت راه طلعتي من المغرب والبطوله الوطنية وبنتي خصك تلعب ال double باش تبان في كاس العالم. الله يسهل عليك. حيد حريمات، سير حريمات، سير حريمات، دخل سوق راسك. باغي تمشي لكاس العالم؟ واش انت مريض؟ غتقطيح وتنوض تتحابك البطولة هادي فيك المسلمين. شو السيس تبارك الله كي تيخرج كره وكي تيلعب والنفس وما مربيش. درتي واحد اللقطة للجمهور الوداد، وانا تندوي معاك دابا كودادي، ما خصكش دير ديك اللقطة اخويا حريمات، سمعتيني؟ حيت كون كنتي مربي وروح رياضية وعارف شنو هي الكره ما غديرش ديك اللقطة للوداد. المهم ما علينا، جلست تفرج في كاس العالم في التلفازه. مدرب رحيمي ما تيلعبش ailier يا صاحبي، il joue pas ailier رحيمي، il joue en pointe. Mister رحيمي no juega en las bandas، juega en punta، punta. قلتها لك بجميع اللغات يا صاحبي. المهم الماتش اليوم ما عجبونيش بزاف ديال اللعابه، الماتش ناقص، ما غاديش نحكم عليه. المنتخب الوطني اللعابه اللي مشاو كاملين مزيانين. المدرب دار واحد الحاجة اللي الركراكي كان تيديرها ديما، تيعيط على اللعابه موعتين. هذا المدرب ما معيط على حتى شي واحد موعت. الا ما كان شي واحد في النهار ديالو يقدر يدخل واحد اخر يقدر يعطينا في الماتش. حظ موفق الفريق الوطني ان شاء الله ضد البرازيل ونتمناو خير. وانا راه ما غنشجع حتى شي منتخب اخر، ما غنشجع لا الجزائر لا تونس لا ليبيا لا مصر، انا غنشجع غير المغرب. وما بغيت حتى شي واحد يشجعني، انا كمغربي ما بغيت حتى شي بلاد اخرى تشجعني. نشجعوا راسنا حنا المغاربة قادين براسنا. سير غير بحالك ما تشجعنيش. وخلاصة القول، ديما مغرب، ديما مغرب، ديما مغرب.